السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض وجبة جامدة جدا، هتوفر لك وقت وجهد وإمكانيات، وطعمها جامد جدا لأن كل اللي دقها قال عليها كده من جمال طعمها. تنفع وجبة عشاء أو غدا، وممكن كمان تنفع للفطار. عاوزة أقولك إنها حاجة كده من الآخر، يعني فاخر من الآخر. وهي بتتكلم عن نفسها، مش عاوزة أي كلام. وكمان مغذية وفيها كل الفيتامينات، وتقدري كمان تلمي فيها كل اللي عندك في التلاجة، مش هتقولك لأ. وكمان تضيفي فيها إضافات مختلفة وتبدعي وتدلعي فيها زي ما انت عاوزة، وفي نفس الوقت من غير لحوم، وفي 10 دقايق بس. يلا بقى على طول، ما تنسوش دعمكم ليا باللايك للفيديو، واللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد من وصفات القناة. هنسمي الله ونصلي على الرسول، ونحضر بقى بولة كبيرة، ونكون محضرين مع بعض 4 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، وبيض من العادي من الأحمر اللي احنا بنجيبه. ونحضر بقى التوابل بتاعتنا: ملح وفلفل وبهارات لحمة وبابريكا. وعايزة تزودي انت بقى بهارات من عندك من اللي انت بتحبيها زودي، مش هتقولك لأ. ونكون محضرين معلقة خل كبيرة، ونقلب بقى كل الخليط ده بتاعنا كويس جدا لغاية ما التوابل كلها تندمج مع البيض اللي احنا نزلنا بيه. وبعد كده نكون محضرين أي نوع جبن عندنا. عندك جبنة رومي، جبنة شيدر، موتزاريلا، جبنة بيضة، جبنة فيتا. أي نوع جبنة عندك موجود، أو حتى أي تشكيلة جبن ممكن تعملي لها ميكس كده مع بعضها، وتنزلي بيها على خليط البيض والتوابل بتاعنا. وهتقلبي برضو كويس جدا كل الخليط بتاعنا ده لحد البيض ما يندمج كله مع الجبن، زي ما احنا شايفين كده معانا في الفيديو. لو عندك بقى بواقي لانشون في التلاجة أو بسطرمة المتاح، لو مش متاح خلاص هنكتفي بالجبن اللي احنا نزلنا بيها. أنا كان عندي كام قطعة لانشون كده في التلاجة، قطعتهم صغير ونزلت بيهم على خليط الجبن. نيجي بقى لأهم مكون معانا، وهو الفلفل الأخضر. لو عندك فلفل أخضر أو فلفل ألوان الموجود عندك في التلاجة. أنا ما كانش عندي غير فلفل أخضر، قطعته صغير جدا ونزلت بيه على الخليط. وكام زيتونية برضو خليتهم وقطعتهم صغير جدا ونزلت بيهم على الخليط اللي معايا. وحباية طماطم واحدة بس، شِلت القلب اللي جوّه بتاعها عشان مش عايزة أي مَيّة فيه، وخدت بس الجلد اللي برّه أو اللحم بتاع الطماطم، وقطّعته برضه صغيّر جدًا وحطّيته على الخليط اللي معايا. وهاقلّب بقى كويس جدًا زي ما إحنا شايفين كده، لحد ما كل الألوان الجميلة دي تندمج مع بعضها. شايفين ما شاء الله الوصفة بدأت تظهر كده وتبان، وكل تشكيلة الخليط اللي معايا ده، الفلفل والطماطم والجبنة والزيتون، كل الخلطة اللي معايا دي ما شاء الله ريحتها تحفة جدًا. نيجي بقى للخليط اللي هيربط معانا كل الحاجات الحلوة والمكونات اللي طلعناها من التلاجة ديّة. الخليط ده عبارة عن كوباية من اللبن، وعليهم كوبايتين ونص من الدقيق يكونوا منخولين كويس جدًا، وعليهم كمان باكو من البيكنج باودر. لازم برضه ندخله مع الدقيق اللي معانا عشان نضمن إن ما يكونش فيه أي تكتلات أو حاجات ماسكة في بعضها، عشان ما يبوظش الخليط اللي معانا. زي ما إحنا شايفين كده، وهنقلب كل المكونات اللي معانا، اللبن مع الدقيق مع البودر، لحد المكونات دي ما تندمج مع بعضها. ولو حسينا إن الخليط تقيل هنزود نص كوباية من المَيّة ونقلب كويس جدًا لحد ما نضبط القوام. وهتشوفوا دلوقتي القوام هيبقى شكله إيه، وده بالضبط اللي هيربط معانا كل المكونات أو كل الخضار اللي إحنا حطيناه مع الجبنة ومع البيض. هنفضل نقلب كويس جدًا، جدًا لحد الخليط ما يبقى كريمي وناعم خالص. وهنجيب بقى المكونات اللي احنا حضرناها كده وركناها على جنب، وهننزل عليها بالخليط السايل اللي احنا دمجناه مع بعضه بنفس الشكل ده كده. وهنبدأ نقلب بالراحة وسنة سنة كده لحد الخليط ده ما يندمج مع كل المكونات الجافة اللي احنا حطيناها. هنلاقي ما شاء الله كل ما بنقلب كده، كل ما هيتوزع كويس جدا مع الفلفل والطماطم والجبنة والبيض، وكله كده اتشرب من بعضه وبقى خليط واحد. تقدري بقى تقولي عليه خليط البيتزا، خليط العجة بالبيتزا، أي حاجة ممكن تقوليها على الوصفة بتاعتنا النهاردة دي. فهي بتميل الأكتر كمان إنها تكون خليط بيتزا، لأن مكوناتها كلها بنحطها في البيتزا زي ما احنا شايفين. وده كده الشكل النهائي للخليط بتاعنا. نكون بقى مسخنين الفرن على درجة حرارة متوسطة ومجهزينه كده ومحضرينه. نجيب بقى الصاج بتاعنا وننزل بيه بسنة زيت صغيرة، ونوزعها كويس جدا في كل زوايا الصاج بتاعنا عشان الخليط بتاعنا ما يلزقش جوه الصاج أو جوه الصينية.
هنوزعها بقى كويس جدا، ولو متاح عندك ورقة زبدة افرديها في الصينية، ولو مش موجودة عندك خلاص انزلي بالخليط على طول جوه الصينية، وهننزل كده واحدة واحدة وهنبدأ نوزعه، وهنفرده جوه الصاج كده واحدة واحدة لغاية ما يملى كل جوانب الصينية. ولازم يكون السطح بتاع الصينية كله نفس السوا، يعني ما تنزليش بالخليط في جنب وجنب لأ، لازم تبقي متأكدة إن كله نفس السوا عشان ياخد كله نفس سوا حرارة الفرن. الخطوة اللي جاية بقى دي يا بنات اختياري، لو موجود منها تمام، مش موجود عندك خلاص مش مشكلة. أنا كنت شايلة على جنب شوية جبنة شيدر على رومي على موتزاريلا، ونزلت بيهم على وش الصاج زي ما احنا شايفين كده، ودخلته على طول الفرن. لو مش موجود عندك خلاص دخلي الصاج أو دخلي الصينية على طول في الفرن عندك من غير أي إضافات. وزي ما احنا شايفين كده الصاج قعد عندي حوالي ربع ساعة في الفرن، وشغلت الشواية عليه 5 دقايق لحد ما أخد اللون الذهبي الجميل ده. ولما بدأت تدفى كده بدأت نقطعها زي ما احنا شايفين، طلعت كل قطعة ما شاء الله زي ما احنا شايفين كده، ريحتها مالية المطبخ، ريحتها تحفة جدا. مش هتصدقي ان دي طلعت من بواقي التلاجة اللي عندك. وكل ما حد يجي ويدخل المطبخ يفكرني عاملة لهم صواني بيتزا، قد ايه فعلا ريحتها اكتر مايلة للبيتزا عن اي حاجة تانية. شايفين ما شاء الله الالوان والجبنة والفلفل والزيتون شكلها تحفة جدا. ده غير كمان القيمة الغذائية العالية اللي انا حطاها جواها، سواء كان البيض أو اللبن أو الخضار أو الزيتون أو تشكيلة الجبن، كل ده مفيد جدا جدا لصحتنا وصحة أولادنا، وحاجة معمولة في البيت بمنتهى النظافة كده. ده غير ريحتها وطعمها تحفة، وكمان سريعة جدا جدا، يعني مش هتاخد منك لا وقت ولا مجهود. وشايفين ما شاء الله القطعة طالعة بقطعتها وطرية وجوسي، ده غير كمان ريحتها اللي تحفة جدا، وهتعجب أولادك جدا جدا أحلى كتير من أكل الشارع. ده غير كمان إنها هتسعفك جدا لو ما كنتيش جاهزة بوجبة غدا أو ولادك جاعوا كمان في نص الليل، ممكن تعمليها كده على السريع وتحطيها في الفرن وتبقى قدامك جاهزة كأجمل وجبة عشاء بالمقدار اللي احنا حطيناه والمكونات اللي احنا لميناها من التلاجة. طلعت الصاج الكبير ده كله يكفي ما شاء الله عيلة كبيرة. وبكده نبقى خلصنا وصفتنا النهاردة. أتمنى الوصفة تكون عجبتكم، وأتمنى إنها تكون سهلة عليكم، وأتمنى كمان إنك انتوا تطبقوها وتنفذوها. حقيقي وصفة سهلة وهايلة جدا، وما بتاخدش أي وقت ولا جهد، وكمان موفرة جدا، وغير إنها بتكفي عدد كبير من الأفراد. ما تنسوش بقى تنزلوا تعملوا لايك للفيديو، واللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلوا كل جديد من وصفات القناة. وحقيقي بستنى تعليقاتكم الجميلة والمحفزة والرقيقة اللي بشوفها على طول في الفيديوهات. أتمنى لكم الصحة والسعادة وراحة البال، وما تنسونيش من صالح دعواتكم، والسلام عليكم ورحمة الله.